سلام تناقة بساتلايت تلفزيون إريساتي بزعفهم كبرات تخاتلتنا نلومي عسران حد المقابيت كتشان عسران شدشتن زدلنا لكم زيناتات السعيب وقربي وفلماقن أرئستاتو كما زالتنا مملاس أبواق عداقة زقبتنا قريقونا كم الله صلوا مملاس قزاتا وحادنتن قداية مازابلتن كايح مسمر مخانو بريزيدنت تادس ورد قليتو سب ألبو نفرتي أب سمناوي خفال سودان مدكعتي فتيمن أب أديس أبابا نيران زدق في سلفي تغيدو إسرائيل نحتت عقبات أسرن بجملة مسقوا قمدة بتوصن كمزلا تحبيرو بحرين تركبنا عسرت تشعتها قرات مسمر متابو هرموز وحسن مدبار مدلواتي قبرا بجلة حوتي يمن أبت زبا معبالة أبز الرأي نزل أوان وتهدلا ودلونة كم زلو قريزو بريزيدنت جيزاوي من محدار كل التقراي جنرال تادس ورده مسنبرت ختما علاماتان رايا علاماتان لومي عسران حد المقابيت كم زتي مع كنات زيانة تقراي حبيرن بريزيدنت جيزاوي من محدار تقراي كل حزب تقراي أب قداي الأولى والنتل مملاس تمازابلتن حدا عينة مرقت خمزلو قريزو تادس ورده نزخ بالزخاله كاب تساتفتي اتمدرخ حزب معرب تግራይ ናብ መረበቱ ምለስዎ ዝብል ሓሳብን ርእይቶን ምስ ቀረበሉ ኣብ ዝሃቦ መልሲዩ ልኡላውነትን ተማዛበልትን ትግራይ ናብ ቅድሚ ኩናት ዝነበረቶ ቁመና ምምላስ ናይ ኩሉ ትግራዋይ ውራይ እዩ ዝበለ ፕሬዚደንት ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ኣከራኸርቲ ተባሂሉ ዝግለጽ ዝኾነ መሬት ትግራይ ከም ዘየለን ጉዳይ ልኡላውነትን ምምላስ ተማዛበልትን ድማ ቀይሕ መስመር እዩ ክብል ገሊጹ ተማዛበልትና ምምላስ ኣብ ዋጋ ዕዳጋ ዝኣቱ ነገር ኣይኮነን ክምለሱ ኣለዉ ላዕላዊ ወሰናትና ምምላስ ኣብ ዋጋ ዕዳጋ ዝኣቱ ኣይኮነን ብሰላም ንፍታሕ ኩሉ ዝከኣል ነገር ክንገብር ኣለና ካብ ወፃኢ ዝፍጠር ነገር እንተልዩ ድማ ምንም ኣማራፂ የብልናን بتوسخ تمازبلت بزي مملاسنا دحنتنا ناب حدقا وديق الله زبالة تادس ورده ناب كنات كناتون نخل لولاونتن تمازبلتن تزيت مريسوم ترايو خبل قليتو باتنا بريتوريا وعلم سرات حطوطات تقراي نخملسو بتعقست نتصبل لنا نسلام كنبل بزح فتناتات يقات منا له بجتن دوموزن تخلكيلنا لمعاتنا خقوارتنا تقبره بزح واقا انا خفلنا اينا زبالة بريزيدنت تادسه اتخالي تواع علي اكل اذا خناتات كردو له خبل ابريهو اب حزب تقراي زقات مزلو خالوت سقمات سناي من محدار لمعات سلامن كالوت اواناوي قدايات دما منقستن حزبن تنابيبهم بمسرح سفتحو خمزخونو محبر قطباوي من قصاص حزبي نابتز نبورن مملاسون بحبر مسرح خمزة دلن بريزيدنت تادس اغنزيبو البرهان نسمع تقصيد ومبال من ساقو سعيبو او اشتحيدت ساعاتات سب البون فرتي حيلتات قلتف دقا في السودان تمال 40 مقابيتني اقا مشيت عيد الفطر اب زخبر اللوز نبر معلتي اب سمين سودان اب تركب كتما الدبا متقعت خمس فتصما صبصبات عرب ولدن سودان تريبونن املكيتهم اتي متقعتين حدا مدبر حيل الكتريكن سيبلاوي كبابيتاتن علامه خمس جبره سب سلطان تخبابن استفراليو صبصباتن يحبروا فتصامي دايركتور الدبان حلافي كوميتي تخبابن محمد صابر بقليو اتنسب البو نفرتي اب يونيفرسيتي دونغولا تقا فاكاليت مهندسنا زركبو منبري خبابيتات بموقعن 3 سبات كم زقصلو قليصو نسو وسيخو حينتات قلتف دقفه اب اول هايمانوتاوي بعلن سيفيلات بوتاتات علامه مقبارهم كونينو ازمت قعتي حلافي سراويتنا حلافي الاولويت بيت مغرب السودان عبد الفتاح البرهانو حيلتات قلتف دقفه كابزو قوطاطرهم بوتاتات وصيو نوتن سلام انت زي تقبلو تقصيدو مبال كم زي هلو مغلاصو شعيبو تفصيمو البرهان تعطو جله قبنات كينات مصنات عليتن قبنات انصار سباونتن يفصم كم زلو خصص صنح خوينو حج دما وتهدراو سرحيتاتو بزحيه لملكعو كقصل مخانو افليطلو እዚ ኣብ መንጎ ሰራዊት ሱዳንን ሓይልታት ቅልጡፍ ደገፍን ዝቕፅል ዘሎ ግጭት እናገደደ ይኸይድ ብምህላው ኣብ መላእ ሱዳን ብዛዕባ ድሕነት ሲቪላት ምምዝባል ከምኡውን ምዕናው ኣገዳሲ ዝኾነ ትሕተ ቅርፅን ስክፍታታት ኣልዒሉሎ
ኣብ ርእሰ ከተማ ኢትዮጵያ አዲስ አበባ ትማሊ ዓርቢ 20 መጋቢት ኣብ በዓል ዒድ አልፈጥር ብኣሽሓት ዝቁፀሩ ኣመንቲ እስልምና ነቲ ብልፍንቲ ኣሜሪካን እስራኤልን ኣብ ልዕሊ ኢራን ዝካየድ ዘሎ መጥቃዕቲ ዝኹንን ሰላማዊ ሰልፊ ኣካይዶም እቶም ንበዓል ዒድ አልፈጥር ኣብ ስታድዮም አዲስ አበባ ዝተኣከቡ ኣመንቲ እስልምና ስነ ስርዓት እቲ በዓል ምስተዛዘመ ኣብ ጎደናታት እቲ ከተማ ብምውፃእ ዓወት ንኢራን ዝብል ጭርሖ ብምስማዕ ኣብ ጎኒ ኢራን ምዃኖም ኣረጋጊፆም ትማል ዓርቢ 20 መጋቢት ኣብ መላእ ዓለም ዝርከቡ ኣመንቲ እስልምና መበል 1447 ዒድ አልፈጥር ከም ዘኽበሩ ይፍለጥ ዒድ አልፈጥር ብሰንክቲ ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ዝተፈጠረ ደማዊ ኩናት ብድምቀት ኣይተባዕለን እስራኤል ንኢትዮጵያውያን ሓተት ዕቑባ ምእሳር ከም ዝጀመረትን ካብ ወርሒ ሚያዝያ ጀሚራ ኣስታት 8,000 ዝኾኑ ስደተኛታት ንምስጓጉ ትሸባሸብ ከም ዘላን ጸብጻባት ሚድል ኢስት ኣይን ሃረትዝን ኣመልኪቶም እዚ ንዜጋታት ኢትዮጵያ ናይ ምስጓጉ መደብ ብመሰረት እቲ መንግስቲ ኣብ ጥሪ 2024 ዘመሓላለፎ ውሳነ ካብ 17 ሚያዝያ ጀሚሩ ከም ዝትግበር በዓል መዚ ህዝብን ኢንፎርሜሽንን እስራኤል ሓቢሩ ጉጅለታት ተጣበቕቲ ሰብኣዊ መሰላት ኣቐዲሞም ንላዕለዋይ ቤት ፍርዲ እስራኤል ነቲ ስጉምቲ ከዓግቶ ጥልዓን ብምቕራቦም ትግባርኡ ንግዚኡ ተደናጉዩ ምጽንሑ ይፍለጥ ይኹን እምበር ካብ ሽዑ ጀሚሩ እቲ ቤት ፍርዲ ንመርገፂ መንግስቲ ብምድጋፍ ምስጓግ ክቕፅል ከም ዝፈቐደ እዩ ዝግለጽ ተጣበቕቲ ጉጅለታት ኣስታት 1,000 ዝኾኑ ተጋሩ ዝርከብዎም ኢትዮጵያውያን ዜጋታት ግዳይቲ ምስጓግ ክኾኑ ከም ዝኽእሉ ይገልጹ ድሮ ድማ ሰበስልጣን እስራኤል ነቶም ብዘይስሩዕ መንገዲ ናብታ ሃገር ዝኣተዉ ዝበልዎም ውልቀ ሰባት ምእሳር ጀሚሮም ኣለዉ ተጣበቕቲ ሰብኣዊ መሰላት ዝተሰጎጉ ውልቀ ሰባት ናብ ኢትዮጵያ እንተተመሊሶም ምስቲ ኣብታ ሃገር ዘሎ ዘይርግኡ ፖለቲካውን ቁጠባውን ኩነታት ከቢድ ቅልውላው ከጋጥሞም ከም ዝኽእል ስክፍትኦም ገሊፆም بمسرد قمة ودب حبرات هاجرات أبي إثيوبيا كسب مفارق 2025 لعلي 3.3 مليون سبات بسنكتي أب كللات تجراي أمحرا أورميان بين شانغول جمزن زر اللغة صار زي من رجع أوش تهاجر تمازابيلهم يوم أب إسرائيل أستات 7 كلتن شحة العقبة ينبرو مبزعتهم دماء تحت حلوة يمزركبو أنت هنا زيجات إثيوبيا كابتم كم زعينة حلوة زي توهبهم بمخانو من مأسرتن مسقاقن تقالعت خينهم كم زلوا زقل الزلو تكالات تطبقت مسلات أبي إثيوبيا زلو خناتات وحس كم زي كونه بممقات نتناي مسقاق وطن يقاوموا ولو منستري قديات وصا إسرائيل ولن بسنكتي أبي تقراي حدش قتشت كي قاتم زلو سقات مسقاق تقالعين نتكي هلو أتنكي قلو بحرين مس 19 هاجرات زركبو مسمر مصابو هرمز وحسن مقبار علمن مدلوات اب مقبار كم زركبا لو 21 مغابيت يمن اونلاين زرغو حبريتا يملكت اتن مس بحرين زسرحا زلو هاجرات دما عباي بريطانيا فرنسا جرمن ايطاليا هولاند جابان كندا دبوب كوريا نيوزيلاند دنمارك لاتفيا سلوفينيا استونيا نرويج شويدن فنلاند تشيك ريبابليك رومانيان ليستوانان زركبان كوينان أبو قداي متصابو هرمز حبراوي مقلتي خمزة هبا اتحبريتا يرد اتي مقلتي أبو متصابو هرمز وحس مسمر نمرقاقات أبو زقبر سعرتات أبركتون مقبار دلونات كمزلون بمقلات توفاينات نايتن أبو مساناد أوت استوافر هاقرات بحقوس تقبلو بتوساخي أهقراوي وكيل ساعات استراتيجيكاوي عقور ندالي بستوادد مفناو فقاد نمهابز وصدو السنن نعداقاتات ساعات نمرقاق انزو السدو خالقص قمتتاتن مس أفريتا هاقرات متحببار حويسو فريات نمعبايون أطريقو اتن هاقرات أبزقرب أوان إيران أوش متعرب أبلع لنقداوي مراخب كم تكالات ندادن غازن زامسلو سيبيلاوي تعتقرتتات زكايدتو متكعتي كم اون نحيلتات إيران متصابو هرمز بأدماعي من قد معصوا بتري خونين نقو اتي مقلتي بزعباتي إنا قريد زخيل زلو قجت عمي غسكفتان بمقلات إيران نقداوي مراخب تعنقاف تقبرو فتنتات بقلطف دو كتبلو التحساسيبو والسنة بايتو تتا حبرات هاقرات كل التشحن شمانتين مثل 10 شوعات كتكتل تسويعو اتن هاقرات ناصنت ممراح مركب مسارتاوي متكل اهقراوي حق مخانو الرقاقيصن ازي دما نوع الحق بحري حبرات هاقرات حويسو تكبرات ايران بفلاي ابل علي تقالعت هزبي علماوي سعبين كم زهلو اتنكيقن اتن هاقرات ابل علي سيفيلاوي مسارت المعاد زفصم زلو متكعتي بقلطف دو كبل تصويعن نتن ازين زتهاسيا هاقرات بمنقد حبرات هاقراتن اهقراوي تكالات فاينانسن دقاف كقبرا قالعتين اللوا
مراحي من قسقاس جوجل حوتي يمن عبد المالك آل حوتي بلفنت أمريكان إسرائيل أبلع إيران زكايل زلو متقعتي إنا قدد أبز خللو زلو أوان جوجلو أبت زوبان زفت سمع عبالتات وتهدراوي من لاش المهاب جلو مخانو أسمير اللو بأقلقلوت زينا سبا بعصرت تشعة مقابيز استزلقها مقلت فيديو الحوتي نإيران ليبانوسن فلسطين قدوسان بوتاتات نزلنا دقف نرقاقت بدرجة وتهدراو دما بمسارات معبالتات فتصامتات دلونتنا نرقاقت إلو بوتهدراوي درجة كل أمارات إتاتي كآلي بمبال يمناويان دلوات كوينهم بنقحات تلاليهم كتنحو التحساسيبو إسرائيل الأمريكان بعسران شمنت اللكاتي تقابلع لإيران حبراوي متقعتي خبز في السمان دحر أبتزوبا تتصابوتات وسخ متيلو كسا حجر مال علوي مراحي آيات الله علي كومني زركبهم باش حزقوا تصوروا سبات تقاتلوا مالو إيران حنن مفداي سبع البونفرتن مسايلات تتقيما أبلع لإسرائيل يردانوس عراق وتهدلاو نبرة أمريكا زأنقدا هاقرات وشمت عرب علامة بمقبار أبتحت غرصي قلقات عنوة كمزس عبتن بتوسق دما علاماوي علاقاتات أفيشنن ونكزر غيرالا كبرات تقاتلتين لو مزبلنا مزيناتاتنا ازم كتكتاتلوهم زتنعهم يمصلون يروم سوني بخالوت زيناتات كسابنا الراخب سسنايو نمني لكم